السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ شو اخباركم؟ عساكم بخير وصحة وعافية. اصدقائي، اليوم رجعنا وياكم فيديو جديد ومقطع جديد. اليوم من خلال هذا الفيديو، ومثل ما قلت لكم، قناتنا على التليجرام طريقة من خلالها نحصل على شدات اضافية، يعني مضاعفة، بمجرد ما احنا نشحن. فحتى ما اطول عليكم، اتمنى شكو واحد يشاهدنا يحط لنا لايك الفيديو ويشترك بالقناة ويفعل جرس الاشعارات. خلينا نروح نشوف الفيديو. نعم اصدقائي، طبعا هذه الطريقة اللي هي اسمها حزمة الازدهار، حدث او فعالية داخل ببجي موبايل موجودة، تقدر تشحن عن طريق الشدات او عن طريق الرصيد، رصيد الهاتف. طبعا بالنسبة للاشخاص اللي يواجهون اي مشكلة بشحن شدات عن طريق ببجي موبايل من داخل ببجي موبايل، تواصلون معايا او يشوفون فيديوهات اللي اني نزلتها بخصوص المشاكل اللي تواجه، سواء كانت طريقة اضافة طريقة دفع او تفعيل طريقة الدفع، سواء كان عن طريق الاسيا او الكورك او الاثير. okay اصدقائي، كل اللي عليكم او طبعا ببجي موبايل حاليا مسوية عروض مميزة بالنسبة للناس اللي يشحنون من الموقع مالتها، لكن احنا راح نشوف العروض اللي نزلت داخل ببجي لاني شحنتها وحصلت على شدات مضاعفة. فكل اللي عليكم بعد ما تدخلون على لعبة ببجي موبايل تطبون هنا. طبعا مثل ما تشوفون، انا صار عندي 2048 شد. ضغطنا هنا اصدقائي، نجي هنا مثل ما تشوفون حزمة الازدهار، تمام. طبعا الشدات اللي تشترونها من هنا ما راح ينحسب هنا بهذا الحدث او الفعالية، ما ينحسب، تمام، نقطة مهمة. لو ضغطنا هنا أصدقائي، مثل ما تشوفون هنا عندكم حزمة الشراء الأول وحزمة الشراء الثاني أو الشعار الخرافي، وحزمة اللي هي حزمة مواد ترقية الأسلحة النارية. طبعا مثل ما تشوفون أيضا خصم 50%، وهنا خصم 50%، وهنا خصم 33. طبعا مثل ما تشوفون أصدقائي، يقول لك احصل على ما يصل إلى 9 من الحزم، ولو ضغطنا هنا أيضا يقول لك احصل على ما يصل إلى 9 من الحزم، وأيضا لو ضغطنا هنا راح يقول لي استمر بعد الوصول إلى الهدف لكي تحصل على المكافأة التالية. شنو المطلوب أصدقائي؟ مثلا هنا طبعا هذه الحزمة اللي اشتريتها وحصلت على شدات مضاعفة، هذا بمجرد ما أنت تشحن ب1 دولار، طبعا 1 دولار اللي هو 60 شدة، okay، حسب المعروف. لو شحنت 1 دولار راح تحصل 170 شدة، تمام. اكو فرق بين لما تشحن ب1 دولار تحصل 60 شدة، اكو فرق لما تشحن 1 دولار وتحصل 170 شدة. طبعا 170 شدة بالإضافة إلى 900 من عملات جي، وعملات جي حاليا أمورها طيبة، تمام. بمجرد ما أنت تشحن هذه الحزمة ب1 دولار راح تجمع هذني. طبعا هنا راح يقول لك تسجيل الدخول، لازم تسجل دخول، okay. فأنت بمجرد ما أنت تشحن 1 دولار تحصل 60، وبعدها راح يعطونك 10 10 10 و100 RP و100 عملة جي. ومثل ما تشوفون، بمجرد ما انتم تسجلون دخول كل يوم راح تحصلون 10، بمجموع 170 شدة، بالإضافة إلى 900 من هذه عملات الجي، تمام. وايضا بهذا الشكل راح تكون اذا انتم حابين تشوفون الوضعية بهذا الشكل، تمام. مثل ما تشوفون، هذا العرض كلش حلو، فاستغلوا الفرصة اصدقائي. بالنسبة للعرض اللي هو هذا العرض شنو؟ لو ضغطنا هنا، هذا العرض اصدقائي يقول لك اشحن بقيمة 5.6 9.99، يعني بقيمة 6000 دينار عراقي راح تحصل على 300 شدة، بالإضافة إلى هذن الأشياء اللي هن هذن قطع، تمام. هذا يعني كأنما عادي، هذا يعني مو كلش قوي، مو كلش حلو. اما العرض الاخر اللي هو عليه خصم 50%، وهي هو ايضا حلو. هسه بيقولوا شلون حلو؟ مثل ما تشوفون، اللي هو اشتري لاكتساب ما يلي. بمجرد ما انت تشتري بقيمة 3 point يعني 3.5 دولار تشتري 180 شدة، تمام. بينما انت اذا تريد تشتري 180 شدة راح تكلفك تقريبا 5000 او 4000، 4000، واحتمال ما تقدر لانه الشدات من موقع بوبجي غالية، تمام. وايضا الشدات من المواقع الاخرى هم من غالية، يعني صعبة تجيب 180 شدة بهيج سعر. وطبعا نقطة كلش مهمة، انت بمجرد ما انت راح تشحن 3 دولار راح تحصل على هذن المكافآت اللي هن هذن قطع التطوير، okay. اعتقد 18، يمكن 18. فهسه شنو راح نصير؟ راح اشحن من التليفون. وراح اشوفكم شنو راح احصل. تمام. نعم اصدقائي، طبعا مثل ما تشوفون بعد ما فتحنا التليفون، طبعا نقطة خلينا اوضحها. مثل ما تشوفون لو دخلنا على موقع ببجي لشحن الشدات، لو شحنا 181 شدة راح نشحنهن بسعر 3000 و 3000، يعني 3600، يعني $3.600. okay، بينما هسه قبل شوية قلت لكم الحدث اللي عليه خصم راح نحصل 180، بالاضافة الى شنو؟ بالاضافة الى اللي هن قطع التطوير. فهذا بخصوص السعر. okay، هسه خلينا ندخل على لعبة ببجي موبايل. طبعا انا ليش دخلت على ببجي موبايل من التليفون هنا؟ طبعا ما اعرف اذا راح يكون الدقة كلش تعبانة، بس حتى اشحن، لانه بالحاسبة يعني طريقة الدفع بعدي ما ضايفة وهيك اشياء، لانه عن طريق الخط، عن طريق الرصيد، فمن التليفون اسهل. تمام، فخلينا نشوف ونفتح الحساب. والدقة ما شاء الله عليها كلش تخبل. ما اعرف اصدقائي اذا تسمعون الصوت، فخلينا نطفي. بعد ما طفينا الصوت، لان الصوت ما اعرف انتم تسمعون الصوت او لا، بس يمي. هسه ندخل على الخصم، بعدها على حزمة الازدهار، بعدها نجي على هذه مثل ما تشوفون اللي هو الفعالية، نحصل 180. وهذا انا للأمانة راح اشحن على مدن، وصراحة يعني حلو هو العرض، لا بأس به. 180، نضغط بهذا الشكل، بعدين ندوس شراء. تمام، انتم انتبهوا على الشدات ايش قد راح يصيرن. انا عندي 2048، 48. تمام اصدقائي، بهذا الشكل راح يطلع لكم طريقة الدفع، وهنا أنا اقول لك المبلغ. هذه طريقة الدفع هواي يعانون من عندها ومشكلة يواجهون، وما يعرفون شلون يضيفونها او شلون يفعلونها. انا شرحت هذه الطريقة بالفيديو السابق، يعني سبق انه سويت هذا الشيء. فهسه ندوس على النقر للشراء، بعدها تنتظرون. مثل ما تشوفون يقول لك جار المعالج، مثل ما تشوفون اكتمل الدفع بنجاح. تمام، خلاص الامور طيبة. هسه اشترينا، فننتظر بس يحمل. مثل ما تشوفون ايضا جتنا رسالة على الرقم، قال لي استقطعنا مبلغ هالقد، حصلنا على 180 بالاضافة الى واحد من هذه. okay، هسه لو ضغطنا موافق هنا ذني اقدر اجمعهن كلن متاح. هسه خلينا نجمعهن. تمام، اخذنا وحدة، دوس جمع، اثنين، هاي ايش قد؟ ثلاثة، هذا أربعة، هذا خمسة، هذا ستة، هذا سبعة، هذا ثمانية، هذا تسعة. مثل ما تشوفون حصلنا على 9. طبعا هذين التسعة ندمجهن، هن يطلب مني 10، ادمج 10 نحصل على 1 متريل. يعني كأنما انت شنو مشتري 180 شدة، وين 180 شدة بالاضافة الى 1 متريل. طبعا هذا الواحد متريل بيش سعرها؟ سعرها ب500 شدة. وصلت الفكرة؟ هذه نقطة كلش حلوة. وانت بيش مشتري واحد المتريل؟ تعتبر $3، يعني 500 و180، يعني خير من الله. فهذه فرصة. بالإضافة إلى اللي العرض الأول اللي هو تشتري 60 شدة $1، تشتري 170 شدة بالإضافة لعملات الجي. فهذه العرض كلش حلو، فاستغلوا الفرصة أصدقائي. هذا كل ما كان بالفيديو، أتمنى ما طال عليكم الفيديو. أي سؤال، استفسار، وأي مشكلة تواجهكم اكتبوا لنا إياها بالتعاليق. وطبعا مثل ما تشوفون هنا الشدات صارت عندي بهذا الشكل، وانتظرونا في فيديو جديد من قناة أحمد الشيباني.